كيفاش نجمو نحتاطوا باش ما نمرضوش به؟ نسمعوا شنو قالوا بعد نجاوبوهم. الو اي اف ام سبيسيال سونتي باي med.tn. عرق لسان نسمع به معنا ملي انا صغيره نعرفوا يجي برشا ناس، يجي معناها العباد صغار في العمر كبار في العمر يضرب في الساق، تحس معناها ثم عرق يبدا كاينو معناها مضغوط عليه برشا وجيعته كبيره. معناها العبد يولي ما عادش نجم يمشي برشا، دي مساكن ما عادش نجم حتى يتحرك معناها من بقعته. دونك عرق لاسي هو نوع من انواع الالم اللي معناتها اللي يمرض به سورتو الكبار في العمر، وهو ناتج على سمنه، على معناتها كيف يبداو العباد يتكيفوا برشا، على اكتيفيتي انورمال معناتها تعب زايد، واحد يهز برشا حمل ثقيل، حاجات رزينه تجي زاده سورتو للعمال هذوكم لي زوفريي اللي يخدموا برشا ببدنهم، يعملوا ايفور فيزيك اكثر من اللازم، يجي هو اسفل الظهر معناتها من الظهر حتى للساقين حتى لاخر الساقين، يتعب الساق سورتو الساق اليسار. وحسب فكرتي انا نتصور معناتها اكثر نتائج العرق لاسي هو السمنه والحركات الزايده، معناها ليفور فيزيك الاكثر من اللازم. يجي للعباد الكبار في السن واللي سمان برشا، وبلوس زاد يجي للعباد اللي مرضى بالسكر والعباد اللي عندهم مشاكل في العمود الفقري، حتى اللي يهزوا زاد حاجات ثقيله. نعرف شكون يداوي بالعربي يكويوهم ولا شنو يعملوا، ثم غصن نتاع زيتونه ولا ما نعرفش تاع الشجره حاسيلو درك كيفاش يسخنوه ويكويو به. وريت انا حتى عباد هكايا ما نعرفش الحكايه نفسانيه يحس روحه ارتاح شويه، والا بالحق ما نعرفش. فهمت دابخي موا ظهر لي كيف يمشي للطبيب باش يعمل كونسلطاسيون لازم ان كيني يتبعه وكل شيء بشويه مساجات نورمالمون يرتاح. هذا حسب ما نعرف، وبتاتر فما اون اوبيراسيون تتعمل باش واحد يرتاح من عرق لاسي. نعرف اللي فما عباد ينجموا يبراو في 6 شهور، وفما شكون تطويل المده، وفما شكون حتى يوصل معناها يلزموا عمليه جراحيه باش يبرى منه. واهم حاجه يلزم واحد يحافظ على العضلات نتاعو، يعمل برشا سبور ويبعد شويه على زن رزن وكل شيء ويتحرك زي ما الو اي اف ام سبيسيال سونتي باي med.tn. دونك موضوعنا اليوم هو عرق لاسي. إذا كنت تحبوا تسألونا في الموضوع هذا تطلبونا على 31 380 ألف. بحذنا دكتورة سناء أمزين، طبيبة مختصة في جراحة المخ والأعصاب والعمود الفقري، باش تجاوب على التساؤلات نتاعكم الكل من توا حتى يكشلوا الأربعة نتاع العشية. كنا نسمع فيهم دكتورة كل واحد شنو حكي على المرض هذا. فما شكون قال لك يجي أوجاع في الظهر، فما شكون قال لك تجيني أوجاع في الساقين، فما شكون قال لك ملي يقعد برشا من السمنة. كل واحد وشنو يعطى الأسباب. طبعا نحكي ونقولوا اسكو ناهي منها الصحيحة وناهي منها الغلطة. أما فما برشا عباد ما تعرف شنو هو عرق لاسي هذايا وعلاش تسمى عرق لاسي وشنو هو بالضبط. باهي عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل. دونك باش نحكيو اليوم على سوجي تري امبورطون اللي هو عرق النساء ولا ألم عرق النساء. دونك شنو هو ألم ناتج عن تهيج أو ضغط شديد على العصب الوركي، وهو يعتبر أطول عصب في جسم الإنسان. هو عصب حسي وحركي، يبدأ من الحد الأدنى للحبل الشوكي أي من خلفية الحوض، ومرورا بالأرداف الفخذين وصولا إلى أصابع القدمين. دونك شنو ما الأعراض اللي يجيو للمريض؟ المريض يجي يقول لك عندي وجيعة في أسفل ظهري. الوجيعة هذه تهبط لي على ساقي، نجم تكون من بارتي لاترال ولا من تالي، توصل حتى لصوابع ساقية، صبعي الصغير ولا صبعي الكبير. والوجيعة هذه تزيد وقت اللي نكح ولا نعطس، والا يعني نقعد فترة طويلة ولا نقف لفترة طويلة. يحس نوع من الوخز، التنميل. ساعات يقول لك نحس كورون يهبط على ساقي، نحس يعني تشدد عضلي. وكل مريض وشنو يجي يعني. فهمت؟ نجم زاد الوجيعة تشد في الظهر فقط، ما تهبطش على الساقين، لكن عامة الوجيعة تهبط على الساقين. وفي بعض الحالات معناها تكون الوجيعة طفيفة، وفي بعض الحالات تولي يعني قوية برشا، توصلوا إلى فقدان الحركية في الساق، يعني اللي هبط عليها العصب هذه.
دونك هذوما علامات الخطر. لازم مريض كيما يوصل ما يحركش ساقه ولا ما عادش يحس في بارتي من ساقه لازم يمشي يعدي اون اورجونس، على خاطر هذوما على رفع ناقوس الخطر. ما بين علامات رفع ناقوس الخطر دكتوره وانت قولي اسكو صحيح ولا لا، ينجم يوصل معناها العبد ما عادش عنده القدره انه يسيطر على عمليه التبول والاخراج نتاعو ولا لا؟ هذوما زاده في الانتيتي اللي باش نحكيو عليها من بعد في الاسباب اللي نسميوها سندروم بلا كوت شوفال ولا متلازمه ذنب الفرس. يعني المريض ما عادش يقدر على ما عادش يتحكم في التبول والاخراج وما عادش يحس ما بين الردفين نتاعو. دونك هذوما هذه الانتيتي لازم يمشي يعدي اون اورجونس باش نعرفوا شنو هو السبب اللي اعطاه الاعراض هذوما باش نقوموا بالتدخل في الوقت المناسب والتشخيص في الوقت المناسب. جوستومون دكتوره على التشخيص فما برشا عباد تجيه الوجيعه هذه اما ما يعرفش وقتاش يلزم يمشي للطبيب والا حتى لان الطبيب يمشي والاعراض كي تبدا برشا كيما هكا ما يعرفش بالضبط هو شنو عنده. دونك يجي بحذاكم هو المريض شنو كيفاش نجموا تشخصوا المرض كيفاش نجموا تعرفوا اللي هو عنده عرق ساق؟ اول حاجه كي يجينا المريض اول حاجه نسالوه برشا سؤالات معناتها سؤالات اول حاجه باش نعرفوا يعني اسكو يهز رزين ولا لا، يطلع في الدروج برشا ولا لا، شنو نوعيه خدمته، جاتو الوجيعه هذه قبل ولا لا. يعني الانتيروغاتوار كي نسالوا المريض اللي تري امبورطون في الحكايه هذه مهم جدا. ومن بعد فما دي سيني نعملوهم في التشخيص اللي هما يعاونونا باش نتوصلوا معناتها نقولوا هذا 90% او 99% يعني عنده الم عرق النساء معناتها من غير ما نعرفوا بالطبيعه السبب، لكن العرض هو هذا معناتها فهمت. بين الحاجات هذوما ان سيني تري معناتها تري كونيو لو سين دو لا ساك. دونك نحطوا المريض على الطاوله ونقوموا برفع الساق اليمنى ولا اليسرى، وقتها هو يحس في وجيعه ابارتيغ معناتها ان سارتان انغل نتاع الطاوله نيفو معين معناتها هذاك سي كونفيرمي هذاك عنده عرق النساء. معناها نجم من اول فيزيت معناها تعرفوا اسكو عنده عرق النساء ولا لا، غير ما يعمل تحاليل اخرى والا صور والا اشعه ولا هو الصور والاشعه وكل الاكثريه اللي باش نعرفوا الاسباب يعني سبب علاش. اما عرق النساء هو عرض في حد ذاته معناتها نجموا نعرفوه من البروميير كونسلتاسيون من اول عياده للمريض ومع نحكيو معاه بالكدا وكل شيء نكونوا متاكدين بريسك اللي هو عنده العرق النساء. يعطيك الصحه دكتوره على التوضيحات هذه الكل. شويه اخر باش نحكيو على الاسباب. اليوم موضوعنا هو عرق النساء. اذا كان تحبوا تسالونا في الموضوع هذايا نجموا تطلبونا على 31 380 الف. بحدينا دكتوره سناء الدين طبيبه مختصه في جراحه المخ والاعصاب والعمود الفقري بتجاوب على التساؤلات نتاعكم الكل من توا حتى الاربعه نتاع العشيه. ما احلى راديو رجعنا لكم من جديد مكملين مع بعضنا من توا حتى الاربعه نتاع العشيه. توا ماضي 3 و18 دقيقة. بحدينا الدكتورة سناء الدين طبيبة مختصة في جراحة المخ والأعصاب والعمود الفقري. اليوم نحكيو على عرق لاسي. كنا حكينا في البارتي الأولانية شنو هو عرق لاسي وحكينا على الأعراض نتاعو وحكينا على كيفية التشخيص نتاعو. شوية آخر باش نحكيو على الوقاية والعلاج. أما قبل هذايا شنو الأسباب دكتور اللي تؤدي واللي تخلي العبد أنه يمرض بعرق لاسي ولا يولي موجوع من عرق لاسي؟ الاسباب السبب الاكثر شيوعا هو الانزلاق الفقري الهرني ديسكال. دونك نعرفوا اللي العمود الفقري متكون من فقرات، ما بين الفقرات هذوما موجودين لي ديسك ومن غادي يخرجوا العروق. دونك كي يصير الانزلاق هذايا القرص بحكم تقدم في السن يفقد الليونه نتاعو والمرونه ويتخشن شويه والفقرات ينزلوا على بعضهم ويخرج من موقعه. دونك يخرج من موقعه يضغط على العصب الوركي ويعطينا الاعراض اللي كنا نحكيو فيها. ماهوش بالضروره يعني تقدم في السن هو اللي يعطينا الحاله هذه ليرني ديسكال ولا البروتروزيون ديسكال. نجم يكون يعني رفع اثقال، واحد هز حاجه ثقيله بالكدا ويعني صار له الانزلاق هذايا. والانزلاق هذايا فيه مراحل زاده، مش كل معناتها واحد جاي عرض عرق نساء معناها سوغ عنده انزلاق غضروفي مرحله ثالثه يعني اغني ديسكال. نجم يكون عنده جوست القرص مس شويه العصب وعطاه الالتهاب هذا في العصب الوركي فهمت. دونك هذاك علاش واحد كي يجي لو بروميير سين معناتها العصب ماذا بيه يعرف في انه ستاد وصل معناتها.
به هذا بالنسبه للانزلاق الغضروفي. نتعداو السبب الثاني هو تضيق العمود الفقري. به بحكم تقدم في السن يظهروا ديزوستيوفيت اللي هما نتوءات عظميه، هيبرتروفي ليغامونتير اللي هي تخشن في الاربطه، والعوامل هذوما يضغطوا على العصب الوركي ويعطينا كيف الاعراض اللي شفناهم، ولكن زاده يعطينا مثلا المريض يولي ما عادش نجم يمشي مسافات طويله، يقول لك نمشي ويجيني حاله وما عادش نجم لازمني نقف. دونك هذايا سيني زايد على الانزلاق الغضروفي. السبب الثالث الانزلاق الفقري، واحده من لي فيرتيبر من الفقرات تقدم على الفقره اللي تحتها وكيف تنزل على العصب الوركي. هذا يصير الانزلاق بحكم تقدم في السن ولا بحكم حدوث كسور في العمود الفقري. فما أسباب أخرى لكنها نادرة كما حصول التهاب في العصب الوركي، نمو ورم داخل العمود الفقري، و لونتيتي معناتها اللي هي ان بو دونجوروز اللي واحد يخاف منها يعني خطره شويه هي متلازمه ذيل الفرس. ذيل الفرس شنو هي ذرمه الاعصاب التي يعني تنتهي من نهايه الحبل الشوكي. كي تتلف الاعصاب هذه ولا تنضغط باي سبب من الاسباب المريض يفقد التحكم في الاخراج والتبول ويولي ما عادش يحس ما بين الارداف نتاعو. دونك في الحاله هذه لازم يعدي اون اورجونس، نرفعوا ناقوس الخطر في الحاله هذه. ما يلزموش يستنى، يمشي الميدسان سبيسياليست يشوفوا ويعمل له يعني تصوير الياغام ولا لو سكانير اللازم باش يشخص الحاله ويعطيه لو تريتمون كونفينابل. جوستومون دكتوره على لو تريتمون كونفينابل، برشا عباد اللي تعاني من عرق لاسي تعاني من برشا وجيعه، وجينيرالمون والمتعارف عليه انه ما يبرش منه وديما باش تقعد تتابع الوجيعه هذيك. اسكو هذايا على خاطر هو ديجا يتاخر في التشخيص ولا كي نقوموا بالتشخيص ينجم يبرى منه؟ والله هو باش نرجعوا توا باش ندخلوا في العلاج يعني كي باش ندخلوا في العلاج هو اول حاجه باش نعطيو المسكنات، خاطر المريض كي باش يجيك موجوع ما تنجمش معناتها ما داويش، تعطيه مسكنات لي زونتالجيك مضادات الالتهاب لي زونتي انفلاماتوار ولي ميوغالاكسون هما لارتخاء العضلات. خاطر جينيرالمون معناها الالتهاب هذايا نتاع العصب الوركي باش يعطينا يعني التهاب في العضلات اللي تشد الظهر، مش الالتهاب في العصب برك، معناتها حتى في العضلات. دونك المريض il va se bloquer باش يتبلوكا ما عادش باش ينجم يتحرك. دونك في البيريود ايغو هذه في الفتره الحاده في فتره الالام الحاده باش نعطيوه الدويات هذوما، ومن بعد يعني بعد ما يرتاح من الوجيعه هذيك وينجم بلوز ما يتفرهد شويه باش نعطيوه العلاج الطبيعي اللي هي الكينيزيثيرابي، تمارين رياضيه منتظمه يقوم بها المريض باش يخفف التهيج هذايا على العصب الوركي. هو حاجه تبرة يعني لازمها شويه صبر، لازمها راحه معناتها، ومع المسكنات وكل شيء معناتها كل مريض قداش تقعد له سا ديبون لا كوز بيان سور. نرجعوا ديما راهو لا كوز سي تري امبورطون، مش كيما المريض اللي عنده انزلاق غضروفي، مش كيما المريض عنده تضيق ممرات عصبيه، يعني انت والحاله فهمت. لكنها هي عاده المريض في غضون اسابيع يتفرهد معناتها ما تقعدش متابعته الوجيعه برشا فهمت. وقتاش نوصلوا دكتوره للجراحه باش ندبيو على القلاسات؟ والله الجراحه اذا المريض وبوده 2 عامين ما تحسنش وهو عنده سبب اغني ديسكال فتق يعني ولا عنده تضيق ممرات عصبيه نازل برشا على الاعصاب وكل شيء، ونحسوا اللي يعني ما نجموش معناتها نخليوها بلاش عمليه جراحيه على خاطر في الانزلاق كما قلنا بكري ينجم تكون خارج شويه الديسك هذاك مش باش نعملوا عليه حتى شيء. اذا يوصل الاغني ديسكال يعني الفتق نقوموا في العمليه الجراحيه باستئصال الديسك هذاك اللي نازل على العصب. اذا كانوا صغير القرص هذاك خرج شويه مش باش نقوموا نعملوا عليه عمليه جراحيه، باش نعطيوه علاج طبيعي، باش نوصيو المريض شنو لازم يعمل، نتبعوه بشويه بشويه، ولكن لازم هو يمشي للطبيب وباش ينصحوا كل مره شنو لازم يعمل، شنو العلاج الطبيعي، شنو باش يعني ما يتقدمش به الحاله وما يوصلش للعمليه الجراحيه. في بعض الاحيان يجونا مرضى تحملوا برشا الوجيعه ويقول لك انا كل مره ناخذ يعني مضادات الالتهاب، ناخذ لي
الانتالجيك يعني المسكنات ونبرأ خليت روحي هكا في الاخر يوصل يعني ساعات ما ساقه ما عادش حركها معناتها يوصل للشلل ساعات يوصل ما عادش يحس معناتها هو عصب حسي وحركي اي خلل يطرأ على العصب باش يعطيك حاجه سيني في بدنك معناتها دونك ماذا بيك تعرف انت هذايا اللي جايك شنو هو الستاد انت وين ديجا وسي كوا معناها سي كوا لا كوز نتاع الالم هذايا باش تبدا بطبيعه خاطر حتى العمليه الجراحيه كي وصلنا في ستاد تغطيف ماهوش باش نجموا نصلحوا حاجه كبيره معناتها اذا وصل لنا يقول لك انا نقول لك ما نحبش نعمل عمليه حتى لين نولي ساقي ما عادش نحركها مي وقتها نقوموا باستئصال ديسك سي العصب راهو تمس معناتها مش باش الحركيه ما عادش ترجع بعض الاحيان هو جينيرالمون العباد دكتوره ديما يخمم اي عمليه جراحيه على الظهر وعلى البارتيه هذيك ديما تقول لك هو ديجا كي يخاف منها يقول لك مشيش انا نمشي له بساقيه نولي ما عادش نجم نتحرك جمله دونك العباد اصلا تخاف من حتى من العمليه الجراحيه هو لك نرضى بالحرابش هيك تهفت لي الوجيعه ولا تسكن لي الوجيعه خير من نمشي ان انا نعمل الجراحه ومعناها تولي عندي مضاعفات اكبر من اللي انا كنت فيه. هو عادي راهو الخوف من كل عمليه جراحيه تخوف معناتها حتى على بتي ليبوم اي حاجه صغيره معناتها باش تخوف لكن العمليه على الظهر احنا ما نوصلوا لها ديجا وما ننصحوا بها كان مسايي معناتها باش يوليوا المضاعفات اذا ما عملش العمليه اكثر برشا من اللي نجم يكون يتصوروا هو معناتها فهمت حتى احنا المريض ساعات ما نفشعوهش ما نقولولوش راهو كان ما تعملهاش في الشهر هذا ولا حاجه راك لا يقدر تتشل معناتها لازم نفسروا له وهو بطبيعته باش يحس بالخوف لكن هو تلمو باش يحس بك الوجيعه هذيك ويخاف على زاد الحركيه نتاعو معناتها باش يقتنع فينالمون وكهو معناتها لازم دكتورة باش نتفاداو الأوجاع نتاع عرق لسان وإلا المضاعفات نتاع الأوجاع هذه شنو حاجات نجموا ننصحوا بها العباد نجموا يعملوها في حياتهم اليومية باش يحاولوا ينقصوا من الأوجاع هذه وإلا أصلا ما يوصلوش حتى يمرضوا بعرق لسان. أول حاجة باش نوصي عليها هي رفع الأوزان الثقيلة بربي ما عادش تهزوا الرزين حافظوا على العمود الفقري نتاعكم راهو هو اساس الحركيه نتاعكم ما عادش تهزوا الثقيل مش ساعات يجوني مرضى يقولوا لي تي نقول له ما عادش شنو تهز في الثقيل يقول لي تي ما هو استيكامي ولا ما هو هزيت الزربيه عملت ليه راهم هذوما حاجات ثقال معناتها ما لازمناش نهزوهم كيف ديجا فما دي بوستور معناها صحيح حتى باش تهز الثقيل خاطر معني فما عباد هذيك خدمتهم لازم يهز حاجات ثقيله اما لازم ننصحوهم كيفاش يهزوا الحاجات الثقيله باش ما يهلكوش الظهر ما يلزموش ينحني كي باش يهز حاجه ثقيله يلزمو يهبط اون بلوك ما يلزموش ينحني ديجا احنا اول مره كي يجينا مريض معناتها عنده عرق الاسي ياخذ لا بيريود هذيك ياخذ فيها دواء ومن بعد في العلاج الطبيعي يعلموه بالكدا كيفاش يهز الحاجه كيفاش يقعد في الخدمه يعني احنا الكلنا نقعد ورانا معوجين ما فماش واحد مره مريضه ضحكتني كي حكيت لها على يعني شنو لازمنا نعملوا قالت لي دكتور باش تردني روبو قلت لها راهو شوف ردك روبو خير مش معناتها روبو معناتها يلزمك انت تحافظ على طريقه الجلوس نتاعك تقعد مستقيمه قالت لي هاك انت ماكش قاعده مستقيمه قلت لها عندك الحق معناتها سي فغي راهو حاجه مش مستانسين بها اون بو با لابليكي ما نجموش في حياتنا اليوميه لكن كي نعرفوا ان كي نعملوها الحاجه هذيك نتفاداو الامر كما يقول معناتها المثل دونك نوليو نعملوهم الحاجات هذوكم كي نهبط نربط صباطي نهبط الكل كي نبش نمد حاجه نهبط الكل معناتها في الكرهبه نعرف كيفاش نقعد نعرف كيفاش نهبط من الكرهبه دونك ما نقعدش فتره طويله انا خدمتي فيها قاعده برشا نحاول نقوم معناتها ندور شويه خدمتي فيها برشا وقفه كيف لازمني نقعد معناتها نحافظوا على بدنا وعمودنا الفقري معناتها لازمنا نحافظوا عليه باللي ريغل ديجين دو في معناتها والسمنه المفرطه زاده كيف كل واحد عنده سور بوا ولا زياده في الوزن لازمو يعمل ريجيم على غالب معناتها هذاك على خاطر بدنا يهز الحمل الكل والعمود الفقري اكثر واكثرين معناتها دونك نحاولوا نقصوا من الوزن وما نسمنوش باش ما يجيناش الحالات هذيا معناتها فهمت. وبالنسبه للنوم دكتوره والفرش اسكو لازم نحطوا حاجه يابسه باش نرقدوا عليها كي يبدا عندنا العرق لسي والا حتى كان ما عندناش نرقدوا على احنا نختاروا معناها شريه مواتيه والا كي يبدا عندنا عرق لسي جينا اول مره معناتها لازمنا نرقدوا على حاجه يابسه فو ميو باش نتفاداو انه معناتها تقدم بينا الحاله معناتها هذوما من الحاجات زاده اللي ننصحوا بهم اذا سي عندنا تشخيص اللي عندنا سي عرق النساء فهمت.
باهي يعطيك صحة دكتور على التوضيحات هذه الكل. احنا مكملين مع بعضنا من توا حتى يكشلوا الأربعة متاع العشية تنجموا تطلبونا على 31 380 ألف. موضوعنا اليوم هو عرق لاسي. بحضنا الدكتورة سناء أم الزين طبيبة مختصة في جراحة المخ والأعصاب والعمود الفقري باش تجاوب على التساؤلات نتاعكم الكل من توا حتى يكشلوا الألف. معنا أول تليفون، معنا كوثر من باردو. مرحبا بك كوثر. ألو عسلامة. عسلامة، مرحبا كوثر. ومرحبا يعيشك بيك اكثر. عسلامة دكتور. عسلامة، مرحبا بك كوثر. يعيشك. بون انا ما نهزش رزين نورمالمون، مانيش من العباد اللي نعمل لي فور برشا، يعني نستحفظ على بدني. عندي عرق لاسي في ساقي اليسار، متعبني برشا. بون ممكن المشكلة نتاع خدمتي هي خاطر شي ستيليست موديليست، الوغ توجور خدمتي بالواقفة. بون متعبني برشا. توقعت حكيت 4 شهور ما خدمتش. عندي نهارين من اللي رجعت ظهري وسيقي كلها وقفت كومبليتمون. كي نعمل سبور نتفرهد. باش نقول لك دواء دكتور ما تعملت حتى دواء، فهمت؟ جوست ناخو ديكالمون هكا دويات تسكن الوجيعه وكاهو، وما تسكتش راهو الوجيعه. باش نقول لك اونتر بارونتيز، يعني كي تقول لي نسمي لك دواء كان مسموح وكل. لا ما تسميش دواء. باهي اوكي. ما يعمل لي شيء، ما نعرفش هكيكا نفسيا نقول صباح باش نرتاح كل نص ساعه اخرى ويعطي لي في نتاعو هكيكا. انت خديتوا وحدك الدواء كوثر؟ نعم خديتوا وحدك الدواء، ما مشيتش للطبيب، ما عملتش كونسلتاسيون؟ نو ديكالمون كيما نتاع وجهات راس، كيما نتاع وجهات زرفه، حاجه هكا خفيفه، حاجه باش توجعك شويه تقول تاخذ لها. اونتر بارونتيز انا نحب نقول للدكتور اللي ماما مرضت به اليبوك، فهمت؟ برات ما نعرفش. هي تقول لي الحقيقه باش زيد تقول لي داويت بالعربي، تقول لي انا داويت بالعربي. انا العربي ما حبيتش ندخل تحته، بورتون يقولوا لك كيما سمعنا قبيله في الميكرو دو تروتوار. هاي باش تجاوبك كوثر، هاي باش تجاوبك الدكتور. اوكي ميرسي. باهي نجاوبها دكتوره. باهي باش نرجع توا لحكايه كوثر. هو العرق الاسي ديجا كيما قلت معناتها السبب انت علاش عندك عرق الاسي ديجا ما نعرفوش علاش. ما مشيتش شخصت، ما عملتش تصويره IRM، ما عملتش حتى شيء، دونك ما نعرفوش شنو هو السبب. يعني اسكو فما انزلاق غضروفي مرحله اولى، مرحله ثانيه، وين انت معناتها. باش نرجعوا على حكايه امك معناتها اللي تفرهدت منه. هو عرق الاساس صحيح ينجم يجي معناتها مره وما يعاودش يرجع، كيما ينجم يجي يقعد مده 6 أشهر وما يتفرهدش، كيما ينجم يجي دي بيريود ريكورونت معناتها ترتاح 6 أشهر، ترتاح بعدهم 3-4 سنين يعاود يرجع لك. يعني هو التهاب كيما فسرنا من الاول. الالتهاب هذا ياخذ وقت باش معناتها يرتاح، فهمت؟ دونك هي كي قالت ناخذ في الكوثر، قالت ناخذ في لي زونتالجيك. هو مش لي زونتالجيك برك معناتها كيما قلنا لي زونتي انفلاماتوار. جوستومون قال شي واحد لازم يمشي للطبيب الدكتوره باش يعرف في شخص الحاله بالبدا، باش ما يبقاش ياخذ هكاك في لي كالمون اتوري اترافير واللي هما يضروا كبتوا باللي زونتالجيك ما همش باهين معناتها. احنا حتى في عرق الاسي كي نعطيو لي زونتالجيك نعطيو اون بيريود ليميتي، ونعطيو معاهم لي زونتي انفلاماتوار اللي هما مضادات الالتهاب ولي ميوغالاكسون يعني ارتخاء العضلات. هذوما الكل مع بعضهم 3 مع بعضهم هما ينجموا يعطيو نتيجه، لكن باش ياخذ مثلا لي زونتالجيك وحدهم خاطر هو التشنج في العصب كما فسرنا، وكذلك التشنج في العضلات. اذا انت ما تعطيش دواء لارتخاء العضلات مش باش يتحسن، المريض باش يقعد بلوكي. وصحيح راهو البيريود نتاع 6 أشهر ليجيتيم، يعني المريض ينجم يقعد 6 أشهر موجوع ما يتفرهدش، خاطر انت ونوع يعني المرض اللي عنده شنو هو الستاد وين وصل، يعني ما نعرفوش احنا تو شنو هو اللي عنده. دكتوره هي قالت لنا امي مرضت به، نجم يكون سبب وراثي العرق الاسي ولا لا؟ لا ماهوش سبب وراثي، ما فماش الوراثه في الحكايه هذه لا. وبالنسبه للدواء العربي خاطر جبدوه برشا ويتحكي برشا على عرق الاسي كيما حتى في الميكرو تروتوار، اسكو فما النجاعه نتاعو الدواء العربي والله الدواء العربي الحقيقه ما عندوش نجاعه، العكس فما في برشا معناتها ديزوكازيون فيقوا المرضى في ان ستاد ترديف على خاطر مشيو هكاكا جوستومون مشي يقول لك انا مشيت كويت ولا مشيت حرقت ولا ما نعرف شنو، برشا حاجات هو يحشم باش يعاودهم. احنا نسالوهم برشا خاطر نلقاو الاثر بالطبيعه على الظهر نتاع الكوين. باش نفسرها الحكايه هذيا نتاع الكوين، هو اوفيت كيما قلنا عرق الاسي كي باش يجيك باش تاخذ له مسكنات كيما قالت كوثر معناتها ديزونتالجيك ولي زونتي انفلاماتوار
انفلاماتور وكل شيء ويطلب مده معناتها باش يبرى كيما اي التهاب. واحد عنده انجين لازم تقعد اون سيمين تاخذ الدواء، كيما واحد عنده التهاب في خشمه، ما عندها في التهاب في اذني، معناتها تعطيه فرصه باش يبرى ويتطلب اكثر من الالتهابات الاخرى، على خاطر هو عصب بركي الديامتر نتاعو كبير ويعني حساس، عصب حساس. معناتها ينجم مريض يقول لك انا او بو دا موا ما تحسنش دكتور بالدواء اللي عطيته لي، لازم انت تعطيه وقته معناتها. وهي علاش قالت بالكوين هذا باش نجبد موضوع الكوين كي يكوي المريض هو يشويه معناتها يحرقه يوجعه، دونك هو باش يقعد في الفرش باش يخلي العصب يرتاح دونك يقول لك من الكوين تفرهت مش من الكوين. كمل مع تليفونات. معنا تليفون من قفصة. محمد، مرحبا بك محمد. مرحبا. عسلامة سيدي، مرحبا بك. تحية لك وتحية للدكتورة معك. عايشك، مرحبا محمد. باللي أنا حبيت نسأل، معناتها جتني بريود بالحق تعبني برشا. وقتها جت بريود معناتها الماء مقصوص، وقتها حال صيف، وبالصدفة معناتها الأسانسير معناتها معدوم. أنا حتى الطابق الرابع والطابق الخامس هز 20 لتر، معناتها 10 على يميني و10 بدي اليمين و10 بدي اليسار. معناتها بعد في البريود هذيك بشويه صارت لي معناتها مشيت للطبيب، كي شاف لي الطبيب قال لي عندك بدايه فتق. انا حبيت نسال الدكتوره، عرق العصا والفتق مربوطين ببعضهم ولا؟ وحاجه ثانيه معناتها ساعات كي نرقد نتكى من ما عادش نحس الواحد، اللهم كي نتحرك ولا نمشي نبدا نمشي بالسيف معناتها وجاني في الساق اليمين، ما نعرفش هذا سؤال اخر، يا الندرا يجي في الساق اليمين اكثر ولا في الساق اليسار اكثر؟ باهي سي محمد، باهي باش تجاوبك الدكتوره. جاوبني وخليني انا معك ما يصيرش. هيك معايا تفضل الدكتوره. باهي محمد، نرجعوا توا انت جاوبت تتسمى قلت لي انت في البيريود هذيك اللي جاك عرق اللثه لاسانسور منكسر دونك هزيت رزان، دونك فما السبب الواضح اللي انت هزيت اثقال والمده طويله. زيد كيف مشيت للطبيب ونحب نفسر كيما كنت نحكي بكري، راهو عرق الاسي معناتها عنده اسباب، والسبب يعني قلت انت عندي بدايه فتق كما حكينا بكري، يعني الانزلاق الغضروفي هذايا الديسك يخرج شويه من بلاصتو، ان ستاد الاولاني معناه نسميوه بروتروزيون ديسكال، معناتها خرج شويه القرص من بلاصتو مس عرق اللثه وعطى الوجيعه هذيك. نجم يكون قدم اكثر من معناتها درجه ثانيه كيف معناتها يعطي نفس الاعراض، ونجم يكون تفتق كامل معناتها خرج النواه هذيك اللي في وسط الديسك خرجت ووصلت معناتها للستاد ليغني ديسكال اللي هي معناتها لازمها العمليه الجراحيه. بالنسبه لمحمد قال له بدايه فتق، معناتها ماهوش دونك بدايه الفتق لازم يسيس على روحه، ما يهزش الرزن باش ما يوصلش للستاد نتاع الفتق. يعني فينالمون عرق الاسي والفتق سي اون كوز كونسيكونس، سبب والنتيجه. سالنا زاده دكتوره، اسكو جيتوا في الساق اليمين اسكو كيما الساق اليمين والساق اليسار والا في زوج ساقين؟ واحنا سالناه على الفيسبوك هذايا او كسمعنا مليح. هو عرق الاسي يجي في الساق اليمين وفي الساق اليسار عادي، معناتها ما فماش في زوج ساقين يجي الوجيعه يجي في زوج ساقين، نجم يجي في اليمين ولا اليسار، ونجم يجي في اليمين واليسار في هذا الوقت. معناتها سولون منين يخرج الديسك اللي حكينا عليه ينزل مع العصب انه كوتي يمين ويسار، والا ينزل في البارتي ميديان، نقولوا ان بروتروزيون ميديان ولا اغني ديسكال ميديان متوسطه، تنزل على منا ومنا على اليمين واليسار. يعطيك الصحه دكتوره. معنا تليفون واحد اخر، معنا مصطفى. مرحبا بك مصطفى. مرحبا. عسلامة سيدي، مرحبا. عسلامة. مرحبا بالدكتورة. عايشك سي مصطفى، مرحبا. دكتورة أنا عندي برشا قلق، برشا مقلقني في ساقي اليمين، العرق يضرب كيف الضوء، ساعات نتكونسا ما عادش نجم نمشي نتحرك، تتشلي الحركة بالدرجين درجة ونص، بعدين نرجع نبدا بشوي نرجع، وقلقتني برشا بالوجاع، معناها توجع برشا. صحيح اني مره نتصور انه ثم تمزق عضلي، خاطر قاعد نتبع فيك، يعني صارت لي الكا هذه، يعني في صارت لي الكا هذه وانا في ليبيا، تحط في واحد كيف الجانة هكا ما نعرفش، مغطيه بالسنان تحط فيها، وثم الوصفان كي تقوى عليها هزوني بكثره، جبدوني بقوه هكا تتنفخت، ومشيت اسمها سبيطار اسمه تشاركيه في ليبيا، مشيت ليه ما عملوا لي حتى شيء هكا، شافوني برا. بعدين صارت لي هذه نتاع الوجاع، وليت تعبت برشا.
وما عرفت شنو. ثم واحد في الغراونيه ولا شنو مشيت له مره، ثم ناس يعني برشا عباد جاوا، وهو ناس شخصيات لاباس عليهم ومثقفين يعني، ويديروا هو على الطريق الرئيسي يشير. ما نقولوش عاد ليه هو ديجا تصرف غلط، زيد كامل نعطوهم عليه. باش تجاوبك دكتوره، باش تجاوبك. تفضل دكتوره جاوب. باهي دونك الفاكتور كي العاده الموجود هو انه طاح سي مصطفى طاح. دونك يفسر انه ينجم يكون عنده انزلاق ظروفي ولا اي سبب باش يعطيه عرق النساء، لكن ما قالناش اسكو عمل تصويره يا غام سكانير. اما هو عنده الاعراض دكتوره، خاطر قال لنا اي عنده الاعراض، لكن يجيه الضوء ويرجع وتقعد وجيعه. لازمنا نعرفوا فين استاد معناتها فين وصل معناتها مع الطبيب المباشر نتاعو. وبالنسبه للحكايه نعاودوا نرجعوا للعربي. شوف فما اون بارتي فما ما نعرفش معناتها شكون يداوي، لكن يعمل اون سورت دو مساج في معناتها في الظهر، عمليه تدليك فقط، ما يعملش حاجات اخرين، خاطر تدليك هو فينالمون باش نرجعوا للعلاج الطبيعي. فهمت؟ دونك هذوك نجم يكون عمل صحي، نجم يكون عمل له تدليك، فرهدوا العضلات نتاعو معناتها. ما ناش ندخلوا في الناس الكل معناتها التدليك واللي مساج منصوح بهم، لكن زيدا لازمنا نعرفوا معناتها السبب علاش هو وصل للحاله هذيك. نجم هو يجي يدلك وهو عنده ينيرني ديسكال فتق يكمل على ما بيه ويسبب له في شلل في ساق ولا يقدر ولا حاجه. فهمت معناتها؟ ديما ماذا بيه يكون مباشر مع طبيب مختص، ومن بعد ما يسالش يعمل تدليك، نصحوه بهذاك نصحوه معناتها سولون كل واحد والكام تاعو. يعطيك الصحه دكتوره. نمشيو لتونس. ثريا، مرحبا بك ثريا. يا عسلامة، مرحبا. لا مرحبا بكم الناس الكل، يعطيكم الصحة. باهي حبيت نسأل الدكتورة، أنا عمري 23 سنة، عندي وجيعة في ظهري ومفاصلي معناها في ركابي وأكتافي، حس في كتافي حرة ما نفهمش وساقي ساعات رخبية ما نجمش معناها نجم ساعات مثلا نطلع ولا نهبط الدروج كي نركز بركبي توجع. أنا ما فهمتش منيش، هكا نحب الدكتورة تنصحني. باهي تفضل. باهي الحالة هذه ماهيش يعني مع أعراض عرق النساء. قالت عندي وجاعة في مفاصلي في ركيبي، دونك ثقة رخبية. تنجم تكون مشكلة عندها في العضلات نتاعها معناتها، تنجم تشوف معناتها مع طبيب مختص في العظام والمفاصل. نجم يعني يكون عندها التهاب يعني في بدنها الكل، خاطر حكيت على كتافاتها وحكيت على معناتها ركيبها وكل شيء ماهوش. باهي دكتورة جينيرالمون اللي يتشكاو من عرق لاسي ديما عباد كبار في العمر، اسكو فعلا العباد صغار في العمر كيف هي 23 سنه نجم يجيو مع عرق لاسي، ولا كان الكبار في العمر؟ هو يجي في كل عمر عرق لاسي، مي جينيرالمون في العمر الكبير، على خاطر كيما قلنا يصيروا معناتها نتوءات عظميه، تخشن في الاربطه، يعني ابارتيغ دو 35 البدن يبدا يتفخر البدن يبدا يخرج في كيما نقولوا معناتها توسكي ارتروز توسكي لي فينومين هذوك، مش كيما باش تلقى عبد صغير كيما. باغ كونتر مثلا نشوفهم من الاكثريه المرضى اللي يبداو عندهم صغار في العمر يهزوا في يعملوا في السبور هذاك اللي يهزوا فيه الاثقال وكل المسكولاسيون وكل هذوك الاكثريه زاد يجيهم على خاطر يعملوه بطريقه ساعات عشوائيه، ما يسخنوش بكدا ما يهزوش بكدا، دونك يهزوا برشا يبداو يتعاندوا معناتها شكون يهز اكثر. دونك جاوني برشا مرضى كيف على الحكايه هذه. باهي يعطيك الصحه دكتور. احنا مكملين معاك من توا حتكش للاربعه نتاع العشيه. كلمونا على 31 380 ألف. اليوم موضوعنا هو عرق اللسان. احنا مكملين حتكش الاربعه. ما تبعدوا. زين طبيبه مختصه في جراحه المخ والاعصاب والعمود الفقري. موضوعنا اليوم هو عرق اللسان. اذا كنت حابه تسالوا في الموضوع تنجموا تطلبونا على 31 380 ألف. معنا ناديه من باردو. مرحبا بك ناديه. عسلامة لاله. مرحبا. عسلامة. مرحبا. عسلامة. مرحبا بيك وبالدكتورة معاك. عسلامة نادية. مرحبا. ربي يفضلكم ديما منورين. عايشة. بربي أنا عندي ساقي اليسار شدني وجيعة من المخروقة حتى الكعبة، والأكثرية في القصبة من اللوطة تبدأ توجع. أنا على فكرة أنا زايدة في الوزن ونخدم معينة منزلية معناتها نهار كامل وأنا واقفة. فهمتني؟ لا محمد رسول الله.
وعندي الوجيعه كي تشدني ما نجمش نولي كي حتى كي نبدا واقفه على اللافابو نهزها فوق ساقي باش نحسها. وفي النوم ما يجينيش النوم، عندي صرت مخروقتي حتى في الليل ما توجعني، ما نجمش الشيره اليسار ما نجمش نرقد عليها. عديت وداويت وكل شيء، بعثوني عملت تخطيط نتاع العروق قسم الاعصاب. قالوا لي عندك العصب مقروض في الركبه، فهمتني؟ قالت لي تمشي تعمل عليها عمليه باش يصرحوا لك العرق هذاك. انا خفت منها وزيد تنهيت في عمليتي الاخرى وكل شيء، ما مشيتش الحقيقه. اما توجعني كيف تشدني الوجيعه لين حتى كي نمشي ما نحسش بالوجيعه، ما نتعبش في المشي. وكيف ناقف كاني واقفه كانها حاجه باش تقطع في ساقي، كاني واقفه على عينيا. باهي اش جابك دكتوره؟ يعني عايشك باهي. دونك الاعراض اللي تحكي فيهم هم اعراض عرق نسي اللي عندك. دونك ينجم يكون عندك فقرات نزلوا على بعضهم والقرص خرج ونزل على العصب الوركي ولا العصب الحسي هذايا والحركي. دونك اذا قال لك طبيبك لازمك تعمل عمليه، راهو لازمك تعمل عمليه، على خاطر فما دي ستاد نوصلوا فيهم تو انت موجوعه وما تحسنتش وتخفي دوايك وزايده في الوزن. دونك تحاول البريود الاولانيه تضعف شويه حتى العمليه مش منصوح بها كي يبدا العبد معناتها زايد في الوزن. دونك تنقص في الوزن ومن بعد ترجع لطبيبك المباشر ولازمك تعملها باش ما تتفادى المضاعفات اللي حكينا عليها من الشلل لا قدر الله ولا الوجيعه على طول، يعني ماهيش حاجه كونفورتابل. دكتور ينجم يتسبب في انسداد في العروق كما مدام ناديه ولا لا؟ انسداد ولا حاجه معناتها لا، هو معناتها يتضرر العرق تلمو بالالتهاب هذاك يولي معناتها تفقد حركيه الساق، خاطر هو يعطي معناتها هو يتعدى من الرتفين ويوصل لاصابع القدمين، والوجيعه اللي تحكي فيها هي معناتها سي تيبيك. دونك ينجم يضرر العصب ويولي ما عادش تفقد حركيه الساق نتاعها معناتها. معنا تليفون واحد اخر، معنا نور الدين من المروج. مرحبا بك سي نور الدين. الو عسلامة. عسلامة سيدي مرحبا. عايشك ولدي. ربي عندي سؤال مسألة يا دكتورة كان بوسيبل. اي اسكو معناها العقوق ينجم يعمل عقد الأجسام معناها سبب من الأسباب؟ باهي كما فسرنا بكري. السبب الثاني هو يعني العرق اللثوي هو تضيق العمود الفقري. شنو معنى تضيق العمود الفقري؟ ان سارتاناج يظهروا نتوءات عظميه اللي نقولوا احنا ديزوستيوفيت، هذه هي الارثروز معناتها. يظهروا هذوما في العمود الفقري مع التخشن في الاربطه مع الليغامون معناتها يخشنوا ويوليوا هذوما في داخل العمود الفقري ينزلوا على العصب ويعطيوا كيف يعني الاعراض اللي كنا نحكيو عليهم. دونك صحيح الارثروز نجم تعطي. فما سؤال جانا دكتوره تسال فينا امراه قالت انا انسانت وعلى باب ولاده وانا عندي عرق لثوي، اسكو عرق لثوي وانا حامل ينجم يعطلني في الولاده ولا يقلقني في الولاده؟ هو عرق لثوي عند المرأة الحمراء واللي فريكون موجود معناتها وبحكم زيادة في الوزن معناتها. جينيرالمون يتحسن بعد الولادة إذا المرأة حافظت على روحها ونقصت في الوزن واستعملت معناتها قواعد الصحة ويعني تحافظ على روحها سورتو. دونك يتنحى جينيرالمون ما عادش تحس به معناتها. فما سؤال آخر دكتورة، اسكو فما بعض الأمراض تكون مربوطة بعرق اللثوي تنجم تسبب في مضاعفات كما السكري باغ اكزومبل، اسكو نجم يكون معناها مربوط بعرق اللثوي والا لا؟ هو السكر يعطي سورت نوروباتي يعني بيريفيريك، يعني العصب في حد ذاته ينجم يتمس، مش الاسباب هذوك اللي حكينا عليهم، لكن التهاب يمس العروق ويضعف ويعني ويتمسوا بالسكر، لكن ما نسميوهش عرق لثوي في السكر. بخلاف هذاك ما فماش امراض اخرى تنجم تكون التهابات يعني امراض تعطي الالتهابات ماهوش الاسباب اللي ذكرناهم بكري معناتها. فما شكون يسال فينا دكتوره انا قال لك عندي الوجيعه انتم حكيتوا عليها من بكري ونعرف اللي هي من هزان الرزين، وليت حاولت نعمل شويه تمارين رياضيه وحدي ونمشي كل يوم نصيف ساعه 4 دراج. من الاول ساعدتني وفردتني الحكايه ومن بعد وليت مقلقه وليت الوجيعه اكثر. ونقص على التمارين هذيا ولا كيفاش نعمل؟ ديما نحكيو في البيريود وقت الالم لازمناش نعملوا لا تمارين رياضيه لا نمشيو على ساقين. دونك
ماذا بينا نعملوا مثلا السباحه اما اذا المريض موجوع راه ما يلزمش يعمل تمارين رياضيه، لازم يرتاح النهار نهارين وياخذ المسكنات وكل شيء، ومن بعد يعمل السباحه سورتو منصوح بها، ومن بعد يتفرهد اكثر يعمل المشي، خاطر المشي باهي في الحاله هذه. باهي يعطيك الصحه دكتوره. مازال عندنا تليفون واحد اخر، معنا محمد بن تستور. مرحبا بك محمد. عسلامة. عسلامة سيدي، مرحبا. يعيشك بارك الله فيك. تفضل. بالله انا حبيت نسال، انا في الثوره جيتني الحاله هذه تحت ركبتي بالضبط، ولا ركبتي بالضبط توجع فيا برشا، فهمتني، قالوا لي عرق عشاء، ما مشيتش للطبيب، مشيت يعني بالعربي فهمت. اي عملت لي البراه كي مساج وكذا، مي عندها عامين رجعت الحكايه، زدت رجعت لنفس المراه فهمت، زاد داوتني. حبيت نسال اسكو هو يعني كل عامين ثلاثه عنده وقت معين مربوط بالطاقه، ما فهمتش انا بالضبط. باهي باش تجاوبك دكتوره. ما هو ما عندوش يعني وقت معين، كل مريض وكيفاش. فما مريض يجيه مره برك في حياته، فما مريض يجيه كل 6 اشهر، فما معناتها سا ديبون لي ريغل ديجين دو في. المريض شنو قاعد يعمل، يهز ثقيل ما يهزش، يعني ينجم يولي مرض مزمن دكتوره ديما يعاني منه بالطبيعه. اذا مثلا لاكوز ما تنحاتش مثلا باش كيما حكينا بكري انه عنده ايغني ديسكال وما هو ما حبش يداوي عليها مثلا بالجراحه، ما عملش عمليه باش يقعد الحيط يتوجع فهمت. بالنسبه للاخ اللي كان يتكلم فينا، دونك المستحسن انه يمشي لطبيب مختص باش يعرف كيف شنو هو السبب اللي عاطيه له الوجيعه هذيا، ويتبع ويعرف فين استاذ، باش خاطر مادام يجيه كل مره سيكو معناتها عنده سبب هكا انزلاق في ستاد 2 ولا حاجه، يعني لازم يداوي عليه. باهي يعطيك الصحه دكتوره. معنا محمد علي من تونس. مرحبا بك محمد علي. بيك عايشك لله. مرحبا سيدي تفضل. بون انا مانيش مريض بعرق لفاء وما مرضتش به، مي انا دوماني لاكتيفيتي فيزيك سبورتيف. اوكي دونك حبيت نحكي مع شويه، نتفاعل شويه مع الدكتوره كونسيرنون الحكايه هذه نتاع عرق لفاء. سامحني كنت نجري دخلت للكهرباء هذاك علاش صوتي شويه ما يسالش نتنفس بصعوبه. دونك حبيت نتفاعل شويه مع الدكتوره كونسيرنون السياتيك، دونك اللي هو على باز ان بروبليم ميكانيك، معناها او نيفو دو لا كولوم فيرتيبرال تصيرك السبونديلوليسيزيز ولا حاجه كيما هكا، يصير ان بتي غليسمون وتولي لو نير هذاك السياتيك محصور في الترو دو كونجيغيزون مع الديسك ولا مع حاجه كيما هكا. الوغ من الحاجات اللي تتسبب فيه هو معناها الضعف لي ميسكل نتاع الكرش، معناها لي زابدومينو برينسيبالمون لو دروا دو لابدومين، مع ايبر كونتراكسيون في لي ميسكل نتاع الظهر ولي ميسكل نتاع الباسان. دونك فما برشا مرات جاوني دي باسيون وقالوا لي راهو الدكتور نتاعنا قال امشي اعمل ناتاسيون ولا اعمل سبور. اول حاجه ما نحكيش على سبور، خاطر سبور راهو فيه دي كاركتيرستيك بيان ديتيرميني. احنا نحكيو على ماشي تو الموند. مازلتك نص دقيقة خاطر صايب باش نكمل. حاول في ساعة نص دقيقة. حبيت نقول اللي إذا كان لي ميدسان مشكورين يبعثوا لي باسيون باش يعملوا اكتيفيتي فيزيك مش سبور، فرق كبير برشا. ممكن ياسر كانت تحب نهار نعملوا عليها حصة، يلزمهم يعملوا بريسكريبسيون لشنو اللي عنده بالضبط، مش يبعثوا برا اعمل سبور، خاطر شفت حاجات فرانشمون يلزم نجاوبك. مرحبا بك ويعطيك الصحة على التدخل. انا ما حبيتش ندخل برشا في الديتاي. احنا كي قلنا في البيريود ايغو نعطيو الدواء، ومن بعد كي يرتاح المريض نعطيو يعني تمارين رياضيه نقصد بها كينيزيثيرابي. وفي الكينيزيثيرابي نكتبوا بيان سور الرونفورسمون دي موسكل دو لا سانغول ابدومينال كيما قلت انت، ونكتبوا شنو لازمنا نعملوا للمريض. ديجا كي هما نكتبوا لهم شنو عنده المريض، لو كيني ولا لو ميدسان فيزيوثيرابيوت يعرف شنو لازم يعملوا. يعطيك الصحة دكتورة، الله يخليك على التوضيحات هذه الكل. إذا كان فاتتكم أي حاجة تنجموا تلقاوها على الباج فيسبوك نتاعنا راديو اي اف ام. ميرسي الدكتورة سناء أم الزين، طبيبة مختصة في جراحة المخ والأعصاب والعمود الفقري، اللي ربح معنا بليتو على الباج فيسبوك نتاعنا راديو اي اف ام. حبيب الصغير سينو ما ديرنا في الأفراح والمسارات، عيد ميلادي البارح حد ما تفكرني باش نقول روحي كل عام وأنا حياة بخير. كل عام وأنت حياة بخير.
الاخبار. اي ميرسي للناس الكل اللي خدمت الحصه هذيا اليوم. ميرسي لاشراق، ميرسي سفيان، وميرسي لإيهاب. ويعطيني الصحه، كل عام وانا بخير. توت سويت